مرحبا شباب، الكل لاحظ بالفترة الأخيرة نزول عدد المشاهدات، وهذا الشيء ضايق حتى المشتركين وطبعا اليوتيوبر أكثر. فاليوم أريد لكم إنه لقينا حل هاي المشكلة، والمشكلة إنه اليوتيوب الله يسامحهم نزلوا تحديث كفل للمشترك حرية استلامه لإشعارات القناة الذي يشترك بها أو لا. طبعا على مود ما أسويها فلسفة عليكم، قبل من تشترك بقناة الإشعار كان مباشرة يوصلك أي فيديو تنشر القناة، أما الآن فلا، لازم أنت تقبل أنه الإشعارات توصلك، وهذا الشيء نزل عدد المشاهدات لكل اليوتيوبر وضرهم بصراحة، وواهس اليوتيوب جدا نزل عند جميع اليوتيوبرز. نعم طبعا على أي قناة راح تلقاها ناشرة هذا الفيديو يمكن. فأنت إذا تحب تدعمنا وتدعم جميع اليوتيوبر طبق هاي الخطوات اللي راح نسويها الآن، واكتب لنا بالتعليقات منو أول واحد راح يطبق هاي الخطوات. إذا كنت مشترك من اللابتوب فكل اللي عليك انك تطب على القناة اللي مشترك بيها، قناتي مثلا، طب على قناتي اللي انت مشترك بيها حاليا، شيل اشتراكك وبعدها رجع الاشتراك. طبعا تأكد انك رجعت الاشتراك، بعدها راح يطلع لك جرس او علامة ضبط، ماكو فرق بيناتهن، اضغط عليها وبعدها حط علامة صح على المربع اللي مكتوب صفه ارسال جميع الاشعارات بشأن هذه القناة، بعدها اضغط على حفظ وتأكد من الصورة اللي راح تطلع لك اللي هي الجرس المرفق بخطين. إذا طلع عندك بهذا الشكل فمبروك علينا وعليك أيضا، راح توصلك الإشعارات أول بأول، وبهذا الشيء أنت تكون دعمتنا بشكل جدا جدا كبير. أما إذا كنت مشترك من الجوال أو الموبايل بصورة عامة فأيضا تدخل على القناة، شيل اشتراكك وترجع مرة ثانية تتأكد أنك رجعت الاشتراك، وبعدها تضغط على علامة الجرس أيضا تتأكد أنك ضغطت عليها، بهذا الشكل أيضا راح توصلك الإشعارات أول بأول. طبعا شباب هاي الخطوات مهمة جدا جدا إنه، وإذا نفذتها هذا يعني أنك تحب قناتنا، فإحنا دائما نشارككم فيديوهات حلوة ونتعب من أجلها. أتمنى تسوون هاي الخطوات البسيطة، وأنتم أكيد لاحظتوا بالفترة الأخيرة نزول عدد المشاهدات، وهذا السبب أنه الأشخاص أصلا ما جاي توصلهم إشعارات بشأن الفيديوهات على مود يدخلون ويشاهدونها، والدليل أنه بالفترة الأخيرة نشر فيديوهات جدا جميلة، خاصة الفيديوهات الخاصات بماينكرافت. الأشخاص القليلين اللي دخلوا الفيديو قالوا أنه الفيديو جميل وشجعونا بالتعليقات، لكن بصورة عامة الفيديو ما جاي تجي مشاهدات كافية ولا مشجعة. فكرت من البداية انه يعني الناس بدأت ما تعجبها القناة، لكن فرحت لما عرفت انه المشكلة مو من الناس، المشكلة من اليوتيوب. اتمنى منك تطبق هاي الخطوات حتى تدعمنا، تطبيقك لهذه الخطوات يعني انك تحبنا، والى اللقاء.